صلى الله عليك يا أبا عبد الله صلى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد واسمع دعائي إذا دعوتك واسمع ندائي إذا ناديتك فاقبل علي إذا ناجيتك فقد هربت إليك فوقفت بين يديك مستكينا لك متضرعا إليك راجيا لما لديك ثوابي وتعلم ما في نفسي وتخبر حاجتي وتعرف ضميري ولا يخفى عليك أمر منقلبي ومثواب وما أريد أن أبدأ به من منطق وأتوفى به من طلبتي وأرجو لعاقبتي وقد جرت مقاديرك علي يا سيدي فيما يكون مني إلى آخر أمري من سريرتي وعلانيتي وبيدك لا بيد غيرك زيادتي ونقصي ونفعي وضري إلهي إن خرمتني فمن ذا الذي يرزقني وإن خذلتني فمن ذا الذي ينصرني إلهي أعوذ بك من غضبك وولول سخطك إلهي إن كنت غير مستاهل لرحمتك فأنت أهل أن تجود علي بفضل سعتك إلهي كأني بنفسي واقفة بين يديك وقد أذل حسن توكلي بغدرك فقلت ما أنت أهله وتغمدتني بغفرك إلهي إن عفوت فمن أولى منك بذلك وإن كان قد دنا أجلي ولم يدنني منك عملي فقد جعلت الإقرار بالذنب إليك وسيلتي إلهي قد جرت على نفسي في النذر العار فلا الغيل إلا وتغفر العار لم يزل برك علي أيام حياتي فلا تغتبرك عني في مماتي إلهي كيف يس من حسن نظرك لي بعد مماتي
وأنت لم تولني إلا الجميل في حياتي إلهي تول من أمري ما أنت أهله وعد علي بفضلك على مذنب قد غمره جهله إلهي قد سترت علي ذنوبا في الدنيا وأنا أحوج إلى سترها علي منك في الأخرى إذ لم تظهرها لأحد من عبادك الصالحين فلا تفضحني يوم القيامة على رؤوس الأشهاب إلهي جودك بسط أملي وعفوك أفضل من عملي إلهي فسرني بلقائك يوم تقضي في بين عبادك إلهي اعتذاري إليك اعتذار من لم يستعن عن قبول عذري فاقبل عذري يا أكرم من اعتذر إليه المسيء فاقبل عذري يا أكرم من اعتذر إليه المسيء إلهي لا ترد حاجتي ولا تخيب تمني ولا تقطع منك رجائي وأملي إلهي لو أردت هواني لم تهدني ولو أردت فضيحتي لم تعرفني ولو أردت فضيحتي لم تعرفني يا لا يا لا أخذتني بذنوبي أخذتك بمغفرتك وإن أدخلتني النار أعلمت أهلها أني أحبك إلهي إن كان صغر في جنب طاعتك عملي فقد كبر في جنب رجائك عملي إلهي كيف القلب من عندك بالخيبة مهروما وقد كان حسن ظني بجودك أن تغلبني بالنجاة مهروما إلهي وقد أفليت عمري في شرة السباك وأبليت شبابي في سكرة التباعد منك إلهي فلم أستيقظك يوم اقتراري بك أركوني إلى سبيل سخطك إلهي وأنا عبدك وابن عبدك قائم بين يديك متوسل بكرمك إليك إلهي أنا عبد أتنسل إليك مما كنت أواجهك به من غلة ازديائي من نذرك وأطلب العفو منك وأطلب العفو منك إذ العفو نعت لكرمك إلهي لم يكن لي حول فانتقل بي عن معصيتك
إلا في وقت أيقظتني لمحبتك وكما أردت أن أكون كنت فشكرتك بإدخالي في كرمك ولتطهير قلبي من أوساخ الغفلة إلهي انظر إلي نظر من ناديته فأجابك واستعملته بمونتك فأعطاك يا قريبا لا يبعد عن المغترب يا جوادا لا يبخل عمن رجا ثوابك إلهي هب لي قلبا يدني منك شوق إلهي هب لي قلبا يدني منك شوق ولسانا يرفع إليك صدق ونظرا يقرب منك إلهي إن من تعرف بك غير مجهول ومن لاذ بك غير مخذول ومن أقبلت عليه غير مملوك ومن أقبلت عليه غير مملوك ومن أقبلت عليه غير مملوك إلهي إن من انتاج بك لمستنير وإن من اعتصم بك لمستجير وقد لذت بك يا إلهي فلا تخيب ذني من رحمتك ولا تعجبني عن رافتك إلهي أقمني في أهل ولايتك مقام من رجى الزيادة من محبتك إلهي وألهمني ولن بذكرك لا ذكرك وهمتي في روح جاه أسمائك ومهل قدسك إلهي بك عليك إلا علقتني بمهل طاعتك والمثوى الصالح من مرضاتك فإني لا أقدر لنفسي دفاع ولا أملك لها نفاع إلهي أنا عبدك الضعيف المذنب ومملوكك المنيب فلا تجعلني ممن صرفت عنه وجهك فلا تجعلني ممن صرفت عنه وجهك وجبه سبه أن عفوك إلهي هب لي كمال للقطاع إليك وأنر أبصار قلوبنا بالضياء نظر إليك حتى تخرج أبصار القلوب وجب النور فتصل إلى معدن العظمة فتسير أرواحنا معلقة بعز قدسك إلهي واجعلني ممن ناديته فأجابك ولا غبته فسعد لجلالك فناجيته سرا وعمل لك جهرا
إلهي لم أسلط على حسن ظني قنوت الأياس ولن قطع رجائي من جميل كرمك إلهي إن كانت الخطايا قد أسقطتني لديك فاسبغ عني بحسن توكلي عليك إلهي متني الذنوب من مكارم لطفك فقد نبهني اليقين إلى كرمات فيك إلهي إن نامتني الغفلة عن الاستعداد للقائك فقد نبهتني المعرفة بكرم آلائك إلهي إن دعاني إلى النار عظيم عقابك فقد دعاني إلى الجنة جزيل ثوابك إلهي فلك أسأل وإليك أبتهل وأرغب وأسألك أن تسلي على محمد وآل محمد وأن تجعلني ممن يديم ذكرك ولا ينقض عهدك ولا يغفل عن شكرك ولا يستخف بأمرك إلهي بلغني بنور عزك الأبهج فأكون لك عارفا وأن سواك منعرفا ومنك خائفا مراقبا يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال يا ذا الجلال يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على محمد رسوله وآله الطاهرين وسلم تسليما كثيرا صلى الله عليك يا أبا عبد الله صلى الله عليك يا أبا عبد الله